You'll be the man. محاورة شعرية بين بنت وأبوها. البنت: يا أبويا شنو شبيك؟ شنو اللي يبكيك؟ خل نمشي للدكتور يمكن مرض بيك. الأب: بتشان أبويا الموت، بتشان أبويا الموت وي فرقتك ذيك، خفت من أموت شلون عدما أخليك. البنت: حقك يا أبويا بهاي، حقك يا أبويا بهاي مالو مكانه، ابن أمي ما دق باب أبويا وإجانا. الأب: ما مر علينا سنين وليد شفته، شلون أأمن بي ويمر على أخته. البنت: هدمت حيل بهاي من قلت لي أخته، لا أبويا أخته اليوم صارت زوجته. الأب: أدعى الله والعباس، أدعى الله والعباس وادع الزكية، يا أبويا كون نموت هسه سوية. البنت: هيك الله أنا وياك، هيك الله أنا وياك يقطع لي الأنفاس، يخلصنا من فرقاك ومن ذلة الناس.